السي ابراهيم دياز، النجم المغربي المتألق، كيعيش ايام زوينة بزاف مع ريال مدريد، وهذا الشيء مخليه يطير بالفرحه. والسبب هو انه قرب يسمع خبر كيسعد اي لاعب، وهو انه غيولي قطعه اساسية في تشكيله الفريق الملكي. هاد الشي جا من بعد ما شكرات فيه بزاف صحيفة آس الإسبانية المعروفة، اللي نوهات بالمستوى الواعر اللي كيقدمو مؤخرا. التألق ديالو الكبير قدام فرق بحال رايو فايكانو وفالنسيا خلى كل شي ينبهر بالمهارات ديالو، وهذا المردود القوي غادي يخلي المدرب ألفارو أربيلو يثيق فيه أكثر ويعطيه فرصة باش يلعب رسمي في الماتشات الجايين، حيت دياز برهن باللي كيستحق بلاصتو وباللي هو إضافة كبيرة. عبد الله وزان، الجوهرة المغربية الصاعدة، نوض الروينة في الاتحاد الهولندي لكرة القدم، اللي دخل في استنفار كبير باش يخطفوه ويقنعوه يمثل منتخبهم في المستقبل. هاد التحرك الهولندي جا حيت الموهبة ديال وزان بانت بوضوح في الفئات السنية، وخلاهم يطمعوا يديوه قبل ما يثبت رجليه مع الجسود. دابا كلشي حاط عينو على وزان وكيتسناو القرار النهائي ديالو، واش غيختار يمثل بلاد القلب المغرب ويلعب مع المنتخب الوطني الكبير، ولا غادي يميل لهولندا اللي مستغله التألق اللافت ديالو. الصراع دابا واصل للذروة، والجمهور المغربي كيتمنى هاد الموهبة تبقى.